خلية نحل الباونتي بتستوفي كل الشروط: عجينة لينة ومنتفخة وبتريح الراس، حشوة خفيفة وطرية ومنا ناشفة أبدا، لون شوكولا ممتاز للعجينة، وكمية بتكفي كل العيلة والضيوف. وحنغير جو شوي بالوصفة تما تكون بس مجرد وصفة، حنعمل مقلب صغير يلي بتطلع له هيدي القطعة بيكون عليه جليات، فحاولي تخليها تطلع لزوجك أو للضيوف، ما تطلع لك لألك. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. لنعمل عجينة خلية النحل بالشوكولا بيلزملنا 4 أكواب من الطحين المنخول، ملعقة كبيرة خميرة فورية تكون ممسوحة، بالإضافة ل3 ملاعق كبار من السكر، نصف ملعقة صغيرة ملح، ملعقتين كبار كاكاو بودرة غير محلى مننخله على جنب. وللمكونات السائلة بدنا كوب ونصف حليب سائل دافي مش كتير ساخن، مع ملعقتين كبار من اللبن أو الزبادي يكون بحرارة الغرفة، فينا نستغني عنهم. وآخر شي بدنا نصف كوب زيت نباتي. بالوعاء اللي بدنا نعجن فيه منحط المكونات الجافة كلياتها ما عدا الملح، منحط الطحين، الخميرة والسكر والكاكاو ونخلطهم مع بعضهم منيح. ونضيف عليهم الحليب السائل الدافي مثل ما قلنا، ما تخلوه ساخن كتير حتى ما ينزع الخميرة. ومنضيف كمان اللبن ومنضيف الزيت. اللبن كتير بيعطينا نتيجة حلوة بالعجينة، بس إذا ما بتوفر فينا نعمله من دونه. ومنضيف آخر شي الملح. وهلأ بدنا نعجنهم إما بالعجينة لمدة 10 دقايق أو يدويا كمان لمدة 10 دقايق أو أكتر شوي حتى نحصل على عجينة لينة. نحن وعم نعجن منشوف إذا بلزملنا طحين، فمنضيف ملعقة ملعقة إذا احتجنا حتى العجينة تكمش على بعضها وما تكون كتير عم تلزق. حتى كمان بهيدي المرحلة إذا حسيتوا الكاكاو عندكن لونه أفتح شوي وما عطاكن اللون اللي بدكن إياه للعجينة، فيكن بهالمرحلة كمان تضيفوا شوية كاكاو حسب الرغبة، بتضيفوا ملعقة صغيرة وبتشوفوا اللون. وهيك صارت العجينة عنا عجينة كتير لينة وكتير ناجحة، إن شاء الله كتير حتنبسطوا فيها. نحن وعم نشيلها مشان حتى تتخمر ونمسح إيدينا مسحة زيت حتى تنشال معنا بسهولة. وإذا كنتوا عم تعجنوا بالإيد أنا هحطلكوا الرابط أسفل الفيديو لخلية نحل عم بعجن فيها بالإيد حتى تشوفوا كيف. بنفس الطريقة بنعجن حتى تصير لينة ومطاطية بهيدا الشكل. وهلأ بدنا نخمرها ونغطي عليها. أول شي بغطي بالنايلون، بعدين بشقفة نظيفة. بدنا نتركها تتخمر من ساعة لساعتين حتى يتضاعف حجمها، وكل ما كان شوب عندكن أكتر بتتخمر بشكل أسرع، فما تتركوها كتير حتى ما تحمض. وهلأ بدنا نحضر الحشوة. بيلزملنا 3 أكواب برش جوز الهند مع علبة من الحليب المكثف المحلى وزنها 395 جرام. بوعاء منحط برش جوز الهند وبعدين منضيف عليه الحليب المكثف المحلى، ضيفوا نصف الكمية واخلطوه، وبعدين بتضيفوا شوي شوي على النظر لحتى توصلوا للقوام المطلوب. ضيفوا بالتدريج وما تضيفوا الحليب المكثف المحلى كمية واحدة، لأنه ممكن المعايير تختلف من حدا للتاني، فبدنا نحصل على نتيجة مضمونة إن شاء الله وما نكون كترنا زيادة. بدنا الحشوة ما تكون ناشفة أبدا، لأنه بس بدنا ناكلها ما بدنا نحس بس عجين وجوز الهند، بدنا نحس هيك بقوام رطب وخفيف وطيب، فبدنا هيدا القوام، ما بدنا إياها تكون أنشف من هيك أبدا. هلأ بهيدا الوقت العجينة تخمرت عنا، شايفين ما شاء الله كيف تضاعف حجمها وملت هوا كلياتها من جوا. منفضي الهوا منا منيح ومنبلش نشتغل فيها. وهيك بهالمكونات بيكون عندكن عجينة شوكولا فعلا رائعة، كتير كتير لذيذة، بتنفع لخلية النحل وكمان بتنفع لكتير أنواع فطاير ومعجنات. بدنا نعمل مجموع 21 كرة، فحقسم العجينة أول شي ل4 أقسام حتى يسهل علي إني بكل قسم شكل كرات بهيدا الشكل، بيكون أسهل مما إنه تكون عجينة كبيرة كاملة. شايفين العجينة شو ممتازة ما شاء الله، لنا كتير بتلزق ولا كتير ناشفة، يعني عم نقدر نشتغل فيها نحن ومرتاحين، وهيدا المطلوب. حتى يطلع شكل الكرات متناسق مع بعضه وتطلع الصينية حلوة بستخدم الميزان مشان نتأكد من إنه وزنهم قريب على بعضهم كلياتهم. الميزان هو من الأدوات اللي عن جد بنصحكن يكون موجود بمطبخكن، لأنه كتير بيخلي النتائج تطلع معنا أفضل، بيسهل عليكن كتير أشياء. بعد ما قسمت العجين بعمل كل قطعة كرة بهيدا الشكل، لازم تكون كرة حتى تنمد معنا بسهولة ونقدر نحشيها ونسكرها، غير ما تكون أشكال منا كتير زابطة.
دايما بحب غطي على العجين تغطاية خفيفة يلي ما عم بشتغل فيهم دغري حتى ما ياخدوا تنشيفة من فوق ويتغير معي قوام العجين. منشيل قطعة قطعة ومنشتغل فيهم. وكمان منجهز حشوة الباونتي قبل ما بلش نشتغل بالعجين ومنقسمها ل21 قطعة. شوفوا حركة الإيد، ماني عم بضغط عليها بس عم كورها تكويرة خفيفة. ما بدنا نضغط أبدا حتى ما تطلع كتلة وحدة جوا العجينة، بدنا إياها تكون خفيفة ومنها مكتلة. وهلأ الجزء المفضل عندي، مين حيجلي الجليات؟ منحط نقط من الملون الأحمر أو أي ملون على جزء من حشوة جوز الهند ومنخلطه بهيدا الشكل. وهلأ منحطها على جنب حتى بعدين نحطها جوا الكرات. منبلش نشتغل بالعجينة ومنمدها بإيدينا بهيدا الشكل، ما في داعي تمده بالشوبك، بس منمد بإيدينا ومنحط الحشوة جواتها. إجمالا بعجينة خليط النحل أو بأي شي دائري بهيدا الشكل بحاول مد الأطراف بشكل يكونوا أرق شوي من الجزء اللي بالوسط، لأنه الأطراف بدها تجمع على بعضها وبده يكتل جزء كبير من العجينة يكون مع بعضه. كرمال هيك بخلي الرق يكون أكتر ناحية الأطراف. ما بعرف إذا وضحتها صح، بس هيك بتصيروا بتحصلوا على عجين متوزع بتساوي. وبنفس الطريقة اللي عملنا فيها كل الكرات بنعمل كرة مقلب الجلي. وتأكدوا وين تحطوها، تذكروا المحل اللي حتنحط فيه كرمال ما تطلعكن لألكن وانتو يطلع عليكن الجليات. عم حس حالي شوي غشاشة، بس أنا أختي هون صف ست البيت، يعني إحنا الهدف كله إنه نريحها من بعد ما تعبت بالأكل وبالطبخ. هلأ بنرجع منغطي عليهم لمدة 30 دقيقة حتى يتخمروا شوي ويتضاعف حجمهم، هيك بيعطونا نتيجة أفضل. بنفوتهم على فرن حامي درجة حرارة 200 بالرف الوسط النار من الأسفل لمدة 15 دقيقة، أكتر شوي أو أقل شوي. ما في داعي تحمروها من فوق حتى ما تطلع غامقة كتير، بدنا هيك لون الشوكولا يكون واضح وحلو وسلس. غطوا عليها بأي شي ما يحبس الهواء على الآخر، بس هيك دقيقتين حتى تخف حماوتها شوي وتطرى. للوجه حاستخدم نوتيلا أو أكيد أي شوكولا قابلة للدهن. أنا بس أقول نوتيلا يعني هي الشوكولا اللي بتندهن، فيكن أي ماركة موجودة عندكن. دوبتها شوي على النار بس ثواني صغيرة حتى تلين شوي، يعني ما دوبتها بالكامل حتى يطلع شكلها متماسك وتعطينا شكل حلو من فوق. وما دغري حطيتها على العجينة، انطرت شوي دقيقتين مثل ما قلت لكم حتى كمان النوتيلا ما دغري تسوح على الحرارة. والكمية ما شاء الله مدعومة، يعني كل قطعة شايفين حجمها قديه ما شاء الله، وعنا قطع كتيرة. فيعني كمان بتنفع هيدي الوصفة بس يكون عندكن عزيمة أو عدد أشخاص منيح عبالكن تقدمولن حلا لذيذ وطيب، كتير بتنفع هيدي الوصفة. وهيدي القطعة يلي بتطلع له بيكون عليه جليات. أنا من زمان كان عبالي هيك أعمل مثل مقلب بينعمل بخليط النحل، بس كنت عبرم على فكرة ما يكون فيها هدر للأكل. فهيدي الفكرة كتير حلوة، بتعمل جو حلو وما عم نهدر الأكل أبداً. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، أتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.